السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نهضروا على مشروع المرسوم الخاص بالزيادة في شهر شتنبر. بزاف ديال التلاميذ كيسولوا، بزاف ديال العائلات كيسولوا كيفاش هاد الزيادة اللي غادي تكون في شهر شتنبر، واش اللي ما مستافدش من الدعم الاجتماعي حتى هو غادي ياخذها، او لا فقط العائلات اللي مستافدين من الدعم الاجتماعي. كاع داكشي اللي غادي تحتاجوا باش تفهموا هذا المرسوم غادي نشرحوا لكم ببساطة في هذا الفيديو. العائلات اللي غيستافدوا من 200 درهم للطفل الا كان كيقرا في الابتدائي او الثانوي الاعدادي، و300 درهم الا كان داك الطفل اللي عندك او التلميذ كيقرا في السلك الثانوي التاهيلي. باش تستافد من هاد 200 او 300 درهم او تستافد منهم بجوج اللي عندك بزاف تاع ديال الاطفال، خاصك تكون déjà مستافد من الدعم الاجتماعي المباشر، يعني déjà يعني تسجلتي وكتاخذ ديك المنحة الشهرية ديال الدعم الاجتماعي. هاد المنحة هادي غيتزادك عليها 200 او 300 درهم على حساب عدد الاطفال. الا عندك طفل واحد 200، كان عندك طفل مثلا في الثانوي وطفل في الاعدادي غادي تاخذ 300 و200 هي 500 درهم. يعني ضروري تكونوا مستافدين من الدعم الاجتماعي باش تستافدوا من هذه المنحة اللي غادي تكون في شهر شتنبر، باش يعاونوا العائلات ياخذوا الكتب المدرسية في البداية ديال الموسم الدراسي الجديد. وكنتمنى ان كل شيء يستافد، والى اللقاء. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.